في هاد الفيديو غنبداو في كيفاش نخدمو في HTML. اول حاجة HTML هو واحد langage ديال ال balises، واحد langage ديال les balises. حنا نحلو شي حاجة جديده. كاين جوج دابا ديال ال types ديال les balises. كاين les balises اللي كاينين كتحل وحده وكتسد بالاخرى، وكاين وحده les balises عندهم غير وحده. كاين les paires وكاين اللي ماشي. بحال دابا HTML، نبداو ال balise من هنا مثلا، كنسدوها ب /HTML. كنبداو HTML، HTML، balise HTML، كنكتبو ال contenu هنايا في الوسط، كنسدوه ب HTML، /HTML. هادي des balises paires. كاينه مثلا عاوتاني هاد ال balise هادي H1، وكنسدو ب /H1. وكاينين عاوتاني les balises بحال هادو اللي ما كيتسدوش، بحال مثلا كتبو img. img balise اللي ما كتحتاجش تسدها balise وحده اخرى، صافي، غير un seul، بحال balise vide. مكاينش balise ouvrante و balise fermante، صافي، هادشي اللي كاين. هذا واحد. هادو les deux types ديال ال balises اللي كاينين، صافي. نهضروا على شوية على هاد الكود هذا. هادو الاساسيات ديال code HTML5. اول حاجة خصنا نبريسيزيو ال navigateur اننا انا غنخدمو ب HTML5. هي هاد، خصنا نجيو لهنا ونكتبو واحد point d'exclamation doctype HTML ونسدو ال balise ديالنا. هادي باش كيعرف ال navigateur حنا نخدمو ب HTML5. لا document هو ال type ديالو هو ال HTML، هذا ماشي شي حاجه، هادي ديما كنكتبوها في الاول وصافي، doctype HTML، صافي. المهم هذا ساهل باش تعقل عليه، doctype HTML. نسدو من هنا صافي. وبالتالي موراها غنديرو la balise HTML مثلا، كنحلو هنا وكنسدو هنايا. هاد ال balise هي اللي كدير في وسطها هاد ال contenu ديال HTML. مثلا موراهم كنجيو ل head، ها هي ال head اللي كنديرو فيه ال titre واللي كنديرو فيه les méta. مثلا ال titre هو اللي كيكون الفوق في ال navigateur. هذه هي، هذا l'en-tête. وكاين ال body، ال body هو ال corps ديال ال site. هنا كنكتبو ال contenu ديالنا ديال اللي عندنا في وسط ال corps ديال ال body، واللي كنديرو فيه داكشي اللي خصنا نديرو في ال site، خصنا نديرو في ال design ديالو. كنسدو من هنا وكنسدو. هذا هو واحد هادشي basique ديالنا اللي غنحتاجو، هذا ما كان.